انا marié وان شاء الله jamais يكون divorcé ويا. Très très belle chanson. Hop هات الصباط ويلتحق الثاني. هاي bébé شات وحشتك. هاي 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 يا جمو. الله يبارك، خموس عليك غزاله، ربي يحفظك من العين، الله يحفظك من ستريم ولا خزرة تاع النمر. خموس surtout بهذاك المكياج، الله يبارك. حشمتني. بيبيشا c'est l'amour، c'est l'amour، on est mariés، خمسة على l'amour. غير وانت على بالك راك كي السبع اليوم، كي السبع بهذا ال costume. عباك اليوم حسدوني فيك في الصاله، طول والعرض الله يبارك. يا بيبيشا بلا ما تزوخي بيا، parce que نقول لك حاجة، انا علي تعلمت هاد الخطة وهاد الوقفة على نسيبي العزيز. مقبله واقف في الصاله هك، c'est colonel corps au décor ما شاء الله. وهذاك انا بكري كي كنت نشوفه في الحومه كنت نقول غير هذاك اللي ندير بنته. الحمد لله الحمد لله. وانا على بالك علي من تعلمتها؟ وشنو؟ الحطه. علي من تعلمتيها؟ اهلا سيفتي العزيزة الحنونه اللي نورت اليوم هذيك الصاله. بيبيشا est-ce que remarqué تي واحد l'action؟ شوفي انا يما نيه، تعرفيها نيه، وقفت تشطح بلحفه، تشطح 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 ومع الشطحه بيبيشا وديمارات يو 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 يو، غير جات عينها في عينك وندير deuxième يو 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 يو. مالا يماك دوزونا. كيما راكي calmer روحك شوية ما هاكي. هادوك نعطيك واحد la remarque اللي قلقتني شوية. الضحكة تاعك هذه اللي كي ديريها هكذا تخرج لك وحدها، هذه حبسيها لي parce que راهي تبهدايل وراكي مرا mariée s'il te plaît. بيبيش oui حبيت نقول لك حاجة. تفضلي. بصح ما تزعفش عليا. انا impossible نزعف على مرتي parce que مرتي وحده وخلاص، انا marié دوكا. كاينه حاجة dérange اتني شوية بزاف، شوية بزاف. تفضلي قولي لي، راني هنا نخرج نضارب على جالك. Oui يماك. واش بيها يما؟ بيبيشا يما لا لا. جاب لي ربي زادت فيها شوية اليوم، زادت. كيف زادت شوية؟ هذاك انت مسخري بيا؟ يما بيبيشا اش تهضر هكا على يما؟ حسنا نهضر معاك ومن بعد عيط. Déjà normalement انا اللي نعيط ماشي نتايا. صدرت اكثر مني، لبست شحال من روبه اكثر مني، انا جاتني الدمعة انايا، ça m'a touchée. خلاص بيبيشا ما تهضريش هكا على يما، مسكينه كانت فرحانة، ما شتيهاش مسكينه من الفرحة ما عادش طيح منها واحد l'action، مسكينه طاحت dentier تبحر لها للدوك مازالهم يحوسوا عليها في الصاله، خليها مسكينه خلاص ما كاين والو. Vive مرتي vive مرتي vive مرتي، هاي عليها شوية بطاطا. فكرتني نروح نجيب l'ordinateur نسقسي على ماما في سكايب. لا تعب تسقسي على يما premier jour بيبيشا. Coucou ماما، ça va الحمد لله، وانتيا؟ الحمد لله يا ماما، توحشتك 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 وتوحشت وحشتك. راهو قدامي ويسلم عليك، ما كيش تسمعي فيه، سيري وقدامي. مساء الخير طاطا، انا شفتك مقبل في العرسه، الله يبارك. علاش ما جاي تروح؟ شنو هذا زعما la connexion ولا؟ كان la connexion لا والو، كاين connexion تكون هي ماتت بالعيا خلاص، عينيها حموره شطحت بزاف راح ترقد. شت دوك تسمعك. خليها تسمع، انا ماذا بيا تسمعني. الى الليلة الاولى تهضري لي مع يماك في سكايب، معناتها اليوم سكايب، غدوه فيسبوك، غير غدوه تويتر، وهي رايحة. هاي كوبات تهنيت دوكا، تهنيت دوكا. شوف قد روحك ما تهضرش على يما هكذا، attention. خلاص بيبيشا، ولا calmez روحك خلاص، تقلقتي على بالي. بيبيشا اقسم، ايه خليني نهضر معاك، اوف l'amour نحبك. بيبيشا اقسم بالله غير يماك نموت عليها، عزيزه عليا، بصح اليوم ما نحب حتى وحده غير انت بيبيشا. ها تضحكي؟ خلي الواحد ياكل شوية هذاك وانت. مازال. معليش، au même temps تفكرت حاجة، وليد خالتك هذاك السمين بولحناك اللي ما نحبوش، مقبله في الصاله كان مريح في l'avant كي البهلول مع النساء فرحان يغزر فيا، وش كان يدير؟ ياكل البقلاوه بالخبز. انا نروح نشوف يما. وين تشوفي يماك؟ وين؟ تدخلي لها من سكايب، يماك تكون دوك لاحقة تلمسان ولا ريحي كولي معايا الله يرحم والديك. مازال، و déjà دوك تغيدها كاع عمرها تقول بلي انا كوبيت لها في وجهها. يا بيبيشا تعجبيني كي تبداي تفلسفي وتحوسي في العفايس، وانا على جال هذا تفلسفو العفايس اللي تزوجت بك. خلينا ناكلو دوك. مازال استنى نجي نشوفها ونجي. وين راهي تشوفيها؟ وين؟ دوك انت واش بك مليح من راسك ولا ça va pas؟ انا يما تخليني مع راجل وحدي نهار الاول، ça va pas ولا؟ ما تخليكش. وين راهي يماك؟ دخلت ماما وبابا راهم كارين في la chambre اللي en face. الماكلة عندك الحق، فاميلتك كلاو كاع الكاطو، شربوا كاع الكازوز، ودوك والديك راح ياكلوا لنا كلش وانا نريح ميت بالجوع. يما شتي يما في الصاله شحال لبست من روبا؟ ايه شتها يا منامي تصدرت اكثر مني. ها حتى تجبد قبايل وهذا كراك وهذا قفطان، وكان زدت شوية برك تلبس survêt على l'équipe nationale. بو عليا بس كي تحكي هذيك الضحكة نحيها نحيها بنتي، راكي مرا مزوجه دوكا. ما عليناش، شوفي هي لبست صح بصح ما جاوهاش كاع شابين، قولي لها تسلفهم لك. تسلفهم ليه؟ وانا واش ندير بهم يما؟ ما شتيش la taille تاعها. سلفيهم وانا نلبسهم. يما تعيشي ما تبدايناش بالتبهدايل تاعك والعفايس، راني نعرفك. ها علاه يما اليوم c'est mon jour de mariage، ها تبهدليناش يما. يعطيك الصحة بنتي، ايه تزوجتي وطوال لسانك، قلت لك جيبيهم وانا ندبر راسي. ما يكون لا خاطرك. يا خويا العقوبة لك ان شاء الله، هكذا تبارك الله فيك. الحمد لله رانا في القفص الذهبي دوك. او مبروك عليك خو، ولا تعاوني باش نتزوج. اول برك واش بيك، خسارة عليك، انا خوك، انا شوف تاع اول وانا اللي نعاونك، رجله ولا بطلنا. اسمع ما تقوليش مرتك اللي راهي تشخر. شو هاد الهضرة تاع مرتي تشخر؟ ده هبلت ولا ça va pas ولا؟ مرتي راه تشخر شوية حرمه، قادر روحك. الصوت تاع l'écran ال home cinéma اللي عندي في الدار. نتاع راجل هادي اللي راني نشوف فيها، شكون اللي راهو معاك؟ اللي معايا ما كاين حتى واحد، هذا يكون خرج من l'écran home cinéma تاعي، voilà c'est un écran 3D bien sûr. خرج من l'écran مسخر بيا، راه موراك. ولدي جيب لي كاس غازوز. يا عمو انا ما نقدرش نجيب لك كاس غازوز، هي بنتك قالت لي عندك السكر، نجيب لك كاس غازوز باش تشركش ما يصرالك في الليل. ولدي 3D بلا les lunettes. راك تمسخر بيا sûr. وين راني نتمسخر بك؟ تا واش تعرف la technologie؟ La 3D دوكا c'est بلا les lunettes بلا lentilles. شوف مليح. Sinon قال لي ولدي انا وليدو في الفيلم، عباك بلي مع la technologie même انا نلعب في الفيلم. L'homme qui dort et son fils، روح شوفوا ويتباع 15000 ولا 20000 ولا. يا عمو علاش هضرت؟ بيبيش علاش ما حبتليش الجيلي ديالي؟ ياك قلت لك حبطو البرد. نسيت الله غالب. و déjà هاد l'hôtel معمر معمر بالناموس، كلا لي كاع لحمي البارح. شوف شوف، واحدة زوج ثلاثة أربعة 5 6 7. ودوكا انا نشرب في قهوتي، هذا وقت هذا اللي الناموس بيبيشا. خلينا. راني مشوكية كيفاش يا عجبة يا ربي، اوتيل 5 étoiles فيه الناموس. مزية مزية ماماي معايا. هذاك تعجبني كي تقولي لي مزية ماما راهي معايا. يا سبحان الله، premier jour تاع عرسنا تاع زواجنا، تسمى خلاص انا مزوجين، مدام راقده بحضان يماها، ولا غتبهديله كبيرة يا بيبيشا. ما تجيش تعاودي هذه s'il vous plaît. ها je vous aime bien، احترمي. واش بك ما رقدتش مليح؟ رقدت fort، رقدت سينما، رقدت comme un prince. اسمعي مدام، نرقد مليح، مالي ما نرقدش على الشخير تاع باباك، on dirait بات قدامي كاميون. ومن وقتاش انت وليت تهدر هكذا على بابا؟ ها؟ مع الاول كان يبالك مليح ودركا درت في رايك. non باباك حاجة مليح، ناس مليح الله يبارك، نموت عليه. بصح انا نحبو كي يكون نايض، parce que في الليل يولي كاميون، لازم تدوه يرقد في l'autoroute ولا تدوه للطبيب، شي هكذاك. عاود ما سمعتش مليح. باباك كاميون شاحنة. بابا كاميون. كاميون. انا بابا كاميون. بابا كاميون. déjà نقول لك حاجة، لو كان ما جاش يحبك ويعزك ما يجيش يرقد ويونسك. كي ولات هكذا غير ما كان يجي يرقد ويونسني، جا ماشي يونسني، جا يتحسني. c'est pas la peine، يروح يرقد في دارو. la maman. ماما قالت له ما نروحوش حتى نشوف بنتي مهنية. يبقى كنت تقولي لماماك علاش ما يجوش يعيشوا معنا؟ ها؟ Tu parles sérieusement? Bien sûr je parle sérieusement, c'est sûr. ها؟ يجوا يعيشوا معنا؟ معنا داخل دارنا معنا. C'est une bonne idée. هذه bonne idée، هذه bonne idée. ماشي كي تقصري ما. Si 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 c'est une bonne idée. منك صح هذه bonne idée. منك واش معناتها bonne idée؟ ها؟ ما تعيطيلهاش. لا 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 لا، شوفي la bonne idée قبل، شوفي bonne idée. لا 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 لا. Les enfants des dans la liste. Bonjour. Bonjour، ان شاء الله عجبكم l'hôtel. هايل خويا، il est magnifique، عجبنا بزاف. بصح وشنو كاينه عندكم حاجة anormale؟ فيه بزاف الناموس. غير تبهد. Il est magnifique خو، فيه برك un petit problème تاع الكوامن والشخير في الليل، mais bon normal. La facture يا ما شاء الله، نخافها، هذه اللي نخافها في الدنيا خويا. واحد واش يقول بسم الله. ها يما خويا العزيز، انا اسمح لي، هذه je pense que c'est la facture تاع كريستيانو رونالدو، parce que حنا عندنا la chambre 212 et 213. لا لا، نتاعك انت عندك les chambres 212 213 214 215 216 218 219 et 220. بصح ما عندناش 217. خويا العزيز واقيلا راك غلط، parce que هاد la facture بونكا ما تفريهاش، اسمح لي. هذا واش كاين، la facture راهي باينة خويا. رب العالمين، اشهد ان لا اله الا الله وحده في شعبك. فشلت. فهميني واش كاين. باش نقول لك حاجة بصح ما تزعفش. ياك باتوا معايا خياتي ورجالهم وولادهم صغار وليد خالتك هذاك بو الحناك اللي ياكل بقلاوه بالخبز بات. بصح بيبيش خلاص دوكا، ياك عرس وخطره في الحياة، وياك déjà هما اللي دارونا l'ambiance في العرس ولا لا؟ لا l'ambiance، ها l'ambiance يا la facture تاع كريستيانو رونالدو فيها l'ambiance. لا لا لحظة صبر. رونالدو علاش هكا تضرب tonton؟ علاش؟ épisode، première séquence، première prise. يا سي بشير بابا، premier épisode، première prise، première طوموبيل. خلعتيني باكي درتي لي هذيك ماشي هكذاك. علاش عرفتها باك؟ ادينا من الفاكهة، on sait jamais. لا لا انا ما ناكلش. هاملك هاملك هاكي الفاكهة. هذه بالك ليهم، بالك يحبوا ال banane والكيوي. الكيوي très important. كاينه حاجة بنانه وحده برك ما تكفيهمش. Non يحبوا ياكلوا كتر. وال deuxième on sait jamais صباح ربي. الخوخ الخوخ والزوخ، تحبوا الزوخ هيا هاكو. اما قبيلة كي كنا في الصاله كنا قاعدين مسطرين، كان هذاك وليد خالتك السمين هذاك بولحناك مريح déjà في l'avant مع نسا. بهلول تريح مع نسا. ايمن يضحك تاني يضحك. تفضلوا هاكي ديري قول بيبيش هذه للراس تشينا. تنسايش les fraises les fraises. Les fraises ما يقدروش. والنجص عزيز عليهم. Non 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 non. اسمح لي ساكو، اسمح لي خويا، هاكي اللي على التفاح. Non. والماء الماء ما قلت لكمش. باش يقول troisième وجد. اسمع تر تر تر. اسمع troisième ما مش كيف الامور نبدا بها وخويا حنعيط لك. 1 sur 4 troisième. Allez سير. ريجنسي تونس هوتيل على شواطئ كرتاج، شقة نفطر على حافة البحر، النسمة تهب عليك ونور الشمع يضوي لياليك وريحة البحر تنعش فيك. للحجز 99 639 ألف. ريجنسي. نوريك les bonnes idées كي عاملين. وري تشوفي تليفونك يقعد هنا، تحبي تشوفي bonne idée، راكي حابة تشوفي ال vraie bonne idée، y a pas problème. نشرب شوية قهوة. شوفي bonne idée، شوفي بيبيشا. Très très bonne idée. وينك bonne idée؟ وينك bonne idée تاعي؟ برافو يا يما. Bonne idée c'est l'amour اللي يدير لي هكذا خويا.